صاحبك هذاك اللي يشخر بزاف والشخير تاعه يسمع حتى لبرا، ومين تهضر معاه يقول لك غير راني عيان بالعيان نشخر، مين نكون عيان ما على بالاش من واش راه يجي هذا الشخير، وما على بالاش est-ce que في اعراض ولا لا. تبع معايا نوريك اصحيبي الشخير كيش داير. هذا اللي راه بالازرق اللي راك تشوف فيه هنا، اللي يهود منا مع مجرى التنفس، هذا الاكسجين اللي يدخل، وهذا اللي يخرج بالاحمر هذا ال CO2. صحيح. هاد العضلة هذه من ترتخى كيما تقول انت كي تعيا طيح KO، هاد العضلة هنا ترتخى، كي ترتخى تبلع هاد المجرى اللي هنا. هذا سبب من الاسباب تاع الشخير، صح؟ ولا الانسان اللي يشرب الكحول بزاف تانيك ترتخى له هاد العضلة يطيح عيان، ولا الانسان اللي ما يرقدش بزاف يسهر الليل بزاف. صحيح. هذا سبب من اسباب الشخير، ارتخاء هاد العضلة. صحيح. يقدر تانيك يقدر يكون عندك هنا لحمات زايدين هنا في الانف، يكون عندك لحمات زايدين، حنا نقول لهم الشحيمات باللغة الشعبية، نقول لهم الشحمات، يجوا هنا، هادو راهم باينين باللي يطلبوا تدخل جراحي. صحيح يا صاحبي. وهذه اللي تشوف فيها هنايا دير قل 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 قل، هذه هي الصفاره اللي تغني في الليل تجيب اللحم تاع الشخير، هايك وين راها. صحيح. donc نتكلم لك على الاسباب اللي يجيبوا لك الشخير بزاف، والاغلبيه يعانيوا منها هي السمنة. على بالكم بلي السمنة هي اللي تتسبب في امراض بزاف، وهي السبب الرئيسي في الشخير. صحيح، باش تكون عارف. donc كي تنقص في الميزان يروح لك الشخير. الحاجة الزوجة اللي يشربوا الكحول، الشراب عافاكم الله، التدخين ثاني يدير الشخير. الناس اللي تسهر الليل بزاف يديروا يشخروا. كاين la position تاع الرقاد ثاني، كاين اللي يرقد على ظهره، كي ترقد على ظهرك automatiquement باللي العضلة ترتخى وتهود لك على مجرى التنفس. حاجة باينة باللي خاصك تعلي راسك غير شوية كيما هكا باش تقدر تتنفس. الشخير عنده مشاكل بزاف، قادر يدير جلطة تاع جلطة، قادر يدير لك AVC، جلطة دماغية، قادر يدير لك arrêt cardiaque، قادر يدير لك مشاكل كبار. صاي قادر تولي تتنرفا، تولي النهار تاعك تفوته mal à l'aise، تولي تعيا في النهار، تحوس غير ترقد في النهار، بزاف صوالح يديرهم لك. الحاجة اللي كنت باغي نقول لكم عليها ونسيتها شهية يا ربي. كيفاش تعالجوا الشخير؟ الشخير تتبع واحد العفسة شابه بزاف، دوك نوريها لكم. الصبر. هذه اللي كتشوفوا فيها هاد l'appareil، ها هادي دخلها هنا، هذه راها تتباع وراها متوفرة عند الصيادله، عند les pharmaciens. هذه كي تجي ترقد تبلاصيها، شو تزير لك الفك تاعك.